اخر وحده ونمشي الناس. 1 2 3، viva l'Algérie. عيسى مندي لرياض محرز على الجهة اليمنى. أكد للجزائر أن الفوز لا يحتاج شعارات من خارج الملعب. شوفوا، بغيوني كرهوني، قولوا فيا اللي بغيتو. شتي الجزائر خسرت بثلاثة البارح والسنغال خسرت بثلاثة البارح. انا نهضر معاكم نيشان، هذيك الخسارة ما تطمعكمش، لان هادوك لا السنغال ولا الجزائر، وزيدوا عليهم مصر ديك التعادل اللي دارت مع بلجيكا. انا نقول لكم كوره، نهضر معاكم في كوره، هادوك هما اللي غادي يكونوا الحصان الاسود، وعقلوا على هضرتي، هادوك هما اللي غادي يكونوا الحصان الاسود ديال هاد كاس العالم. الجزائر اللي خسرت بثلاثة وعندك السنغال خسرت بثلاثة ومصر تعادلت بديك الطريقة مع بلجيكا. راه الواقع، نهضروا في الواقع بلا ما نبقى نكذبوا على راسنا. هادوك هما اللي غيكونوا الحصان الاسود، المنتخب اللي جا غيركب عليهم، ما كاينش اللي غادي ما غاديش يركب عليهم. اما كاين غير الرا عشا وركبي حنطو واش حنطو ومرحبا بك. يقولون فوز الاخجع اصله ارجنتيني، فوز الاخجع اصله ارجنتيني، والسبب انهم خسروا 3-0، والسبب فوز الاخجع. فوز الاخجع سبب دمر الكرة الافريقية. فوز الاخجع اصوله ارجنتينية. فوز الاخجع هو اللي تحكم في الدنيا. فوز الاخجع هو اللي خلى ميسي يسجل هاتريك. وسار الليل يا ابو ثلاثة، سار الليل يا ابو ثلاثة. تخيل معايا، المعلق قال لهم ميسي كيبكي حيت ماركا علينا. هو راه ما عرفش ميسي ماركا على العالم كله وكاع ما مسوق. وهاد المرة الا بكى، بكى لانه عادل الرقم القياسي ديال ميروسلاف كلوزا ب 16 هدف، بقى لي بيت واحد وغيولي الهداف التاريخي للبطوله. حتى شكون نتوما؟ شكون نتوما؟ وشكون تسوق ليكم؟ demi-finaliste وما قالاش demi-finaliste ومكمش وخدام وكيلعب وقاتل على les objectifs ديالو. الله يهديكم الخوت، الله يهديكم، ديروا عقلكم، راكم كتلفوا. طق طق طق، لفعة غطرطق، كتشوفني كتحرق، في سمها كتغرق، باك شوية ودير الطق. ما عندي غير الدق وما كاين غير الطق وما كاين غير الدق. وطقا طق زطقا طق وطقا طق زطقا طق وطقا طق زطقا طق وطقا طق زطقا طق. اللهم لا شماتة، أنا مش شمتان، لكن من حقي إن أنا أفرح. الله للعيسى، الله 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 الله. روحوا روحوا ترقدوا، روحوا ترقدوا. 1 2 3، هزوها l'Algérie. 1 2 3، هزوها l'Algérie. ثم قال، ماذا قال ميسي؟ ميسي باش يطلع المسيح الدجال في الاخر. برجولية اهدافه متعة اليوم، متعة. شنو توا معناها؟ المنتخبات العربية الكل تعادلت وفضت امورها، كان نحنا وتزاير زاد معانا. ديما مع بعضنا نحنا، في السراء والضراء ديما مع بعضنا. كيفاش هي؟ بصح نحنا الجزائريين والتوانسه خوا خوا، شعب واحد، دين واحد، 5-1. هي على خاطرنا خسرنا هي. اما زاد راهو المنتخب الجزائري في بالكم ولا هو اول منتخب يقبل هاتريك، معناها joueur ماركيلو ثلاثة بونتوات اللي هو ميسي، بتبقى مسيح الدجال هذيك علاش، فهمت؟ 40 سنة يا عمر، عمل ثلاثة وبونتوات وخرج. تبهديله من عيار الثقيل. اما برجولية l'entraîneur عجبني كي خرجوا، ولا يخاف عليه، يقول لك يمشيوش يكسروه ولا حاجة. برجولية معناه بصحته، شابو ليه والله. جول ليو جول، هذا تكفيه كرة واحدة، لعبة واحدة، ضربة واحدة، هربة واحدة. نتمناو كل التوفيق لاخواتنا الجزائريين في البارتيات الجاية، ونحن بالطبيعة وكهو معناها، وبالتوفيق للنمسا زادة تو هي والاردن. السلام عليكم. خوتي، هذه مؤامرة. المروك شرا الماتش، شرا ميسي. المروك سيد القجع، القجع، القجع هو اللي دار هذا الشيء، هو اللي خسر الجزائريين. لكان المروك القجع، الماتش تباع. دابا ينقز لك واحد راسه مربع مستطيل من الهوكين وسيد القجع، المروك، الماتش، التحكيم. واسكتوا مزيان، ما دار بكم 6 ولا 7 الاهداف. اسكتوا اسكتوا اسكتوا، فضيحة مجللة. Viva Algérie، viva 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 ارجنتينيا. 1 2 3، اعطيهم يا ميسي. الدراري، دابا انا ساكن في وجده، منطقة حدوديه قريبه للجزائر. سمعوا سمعوا سمعوا، سمع سمع سمع، كتسمع؟ علاش هادشي كامل؟ معليش معليش، غير كورة غير كوره، حنا راه خوت، خاوه خاوه. هذا ديرونجيونا باش خلونا نعسو دابا. اليوم عرفت انه اقرب ناس لينا هم اخواتنا الجزائريين. خوك هو اللي وقت اللي قعدنا فضيحة في العالم، واكلين 5 الاولى والخمسة الثانية، ما خلوناش وحدنا، ما خلاش خوه قعد منبوذ وحده كلي 3. وشكون وميسي؟ هما حاروا فيه تو باش يهزوا واحد مقص، راجل عمره 40 عامة. اما شنو قال لك؟ يا خويا ما يسالش، خلي مركي وخلينا ندخلوا في معناتها في الميمزات مع خواتنا التوانس. هذاك شنو معناتها؟ خاوه خاوه، ناكلوا مع بعضنا البقلاوه. ساليكان ساليكان اخوتي، هزوا واحد 3 ديال البيوتا صالحين لكل زمان ومكان. امبابي تقبهم واحد التقيب، انتقم ليا من صاحبو حكيمي. والله العظيم الى 40 مليون مغربي راضيين عليك امبابي، سير بغينا لك الرضا. يلا كانوا باغيين تاني هذوك ساليكان يرونوها شوية عاوتاني في داك البينالتي اللي كانوا غيجيبوا فرنسا، يلاه بانوا بغاو ينقزوا، كانوا غيخرجوا تاني يمشيو للطواليطات يديروها تاني في الطواليطات. ساعة قال لك تفكروا حكا ما حكا، ترامب دار القفوله، قال لك اجي غنصدقوا حاصلين تما، صدقوا دايرينها في حوايجنا، اللهم اجي نكمدوها. وجاب الله ما كانش البينالتي، ولكن اللهم لك الحمد. دابا باقي له واحد ال bricole وغنساليو هاد الروينه كامل وهاد الفيلم ونعسو بخير. صباح الخير يا وطني، صباح الخير خوتي الجزائريين. ابقى داير بحالكم. ويلي على غديدي، ميسي 70 عام وكيلعب كره، عمرو دار هاتريك في حياته، تلعب ضد الجزائر. ويلي واخا تكونوا لاعبين بالبلاغي اللي كتشفروا من فاز وديروا شي الشوعه خويا ميسي، واخا نكونوا مسخرين ما تفضحهمش هاد الفضيحة. عرفتي على الصباح فقت لقيت يا اختي داك، عرفتي بانت ليا ديك 3-0 وزيدي على 3 تاع السنغال، 3 زائد 3 كتساوي 6. والله يبارك في عمر محمد زيس. ميسي دار لهم الله الوطن الملك. عرفتي انا الصباح مع الفرحة طيبت واحد الطرح تاع المسمن. انا بعدا اصلا دايرة نظام طيبات، ولكن الله ينعل بوها، الله ينعل بوها مع هذا الحساب اللي جانا في دقه. عفقت يا اختي لقيت الارجنتين كلها فرحانة من طنجه الكويره. الحجم الطبيعي ديالكم هو داك وداك. قال لك حكا هنايا نتوما المراركه عندكم على الحظ، و14 عام ما لعبتوش في كاس العالم، ثلاثيات ما كاين عاد ثلاثيات. قال لك عندكم الزهر توصلتوا الحكا وانتم وصلوا علو. سبحان الله العظيم، تدير عزينه في الشريفة، تدير عزوينه في المملكة الشريفة. والله يا بوكم راني طالقاكم، عندكم واحد السيمانة ديال التنمر على حسب ال moral، غنوري لكم السالي كاع. ولكن الصراحة بيناتنا الخوت، المنتخب الجزائري كان في المستوى. عرفتي كون ما كانش في المستوى كون عطاو شي 12. مرحبا بكم. hard luck للمنتخب الجزائري هذه الخسارة أمام الأرجنتين حاملة اللقب التي حققت أول انتصار لها في مونديال 2026 بقيادة أسطورة لن تتكرر، الأسطورة ليو ميسي، أول لاعب يخوض ويشارك في 6 كؤوس عالمية متتالية، هداف كأس العالم. اليوم سجل الهاتريك ليؤكد مرة أخرى أنه الأفضل في التاريخ، أعتقد بمسافة عن الآخرين. صحيح العالم شهد أساطير كثيرة، لكن ما يحققه ليو ميسي منذ سنوات كثيرة شيء لن يتكرر، لن يتكرر. أنا تابعته منذ سنوات، لكن كل مرة أستغرب وأستغرب وأستغرب في الاستمرارية الرهيبة لهذه الأسطورة، لهذا النجم الذي لن يتكرر.